السلام عليكم، أهلا وسهلا بكم. إن شاء الله تكونوا بخير وبألف صحة وعافية يا ربي. وكما العادة نبداو لا فيديو تاع نهار اليوم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم كما راكم تشوفوا البنات رايحة نشارك معكم خبز الكاوكاو يجي معسل يذوب في الفم مع جميع الأسرار ديالو. اول شي واول سر لازم نكونوا حمصنا الكاوكاو ديالنا كما راكم تشوفوا ابلون، ماشي نخليوه حتى يتحمر لنا بالبزاف. الحبة تاعنا المهم تبقى بيضة كما راكم تشوفوا. ولازم الكاوكاو تاعنا نرحيوه في الرقيق البنات، ماشي يكون بودرة، يعني يكون كيما نقولوا هذاك الطعام اللي يكون رقيق. وبعد ما نرحيه نعاود نغربلو باش نتحصل على احسن نتيجة وعلى يعني الحبات يكونوا كامل كيف يكون كيما هكذا كيما راكم تشوفوا، كيما هذاك الطعام ولا الكسكس اللي يكون جاي في الرقيق، ما يكونش يعني بودرة كامل. وسمحوا لي البنات على الاضاءه، ان شاء الله تكون لا فيديو واضحه بويسك راني بلا رينغ لايت. نبداو البنات لهنايا عندي 3 كيلات نتاع كاوكاو اللي كنا رحيناه مع بعض كيما راكم تشوفوا. انا كيلت بهذا الطبسيل كبير بويسك راح ندير كونتيتي كبيره. ونديرو نصف كيلة تاع سكر ونصف كيلة تاع نوات كوكو. البنات ونصف الكيلة تاع السكر ونصف الكيلة تاع نوات كوكو درتهم في الروبور، حيتهم تخي بيا باش عاود ضفتهم كيما راكم تشوفوا لهنايا مع هذوك 3 كيلات نتاع الكاوكاو ديالي. باش هذاك السكر ديجا يترحالنا وباش هذاك نوات كوكو ما يبانلناش مع الكاوكاو. نبدا ندخل في هذاك نوات كوكو والسكر مع هذاك الكاوكاو ديالنا بهذه الطريقه حتى يرجعوا لنا حبه بحبه. عندي لهنا مبشور 3 حبات تاع قارص. عندي 150 غرام تاع زبده. البنات لهنايا في كل رطل تاع كاوكاو ديري ملعقه نتاع زبده، وفي كل رطل تاع كاوكاو نديرو ملعقه تاع العسل. انايا لهنايا درت 150 غرام وراح ندير 3 مغارف عسل. العسل البنات لهنايا في مخبز الكاوكاو هو اللي راح يخلي يعني هذاك الكاوكاو ديالنا يبقى لنا طري ويبقى معسل ويشد العسل ديالو اطول مده ممكنه. رايحه نضيف له كذلك مزيج من عطر اللوز الحلو والمر باش نقص شويه ريحه الكاوكاو. ومهما يكون الكاوكاو يعني البنه تاعو تبقى وحدها واللوز يبقى وحده والبيستاج يبقى وحده، مستحيل رايح يتغير لك 100% فقط باش نمدولو شويه تاع الكو ديالو هذا ما كان. ونضيفو كذلك ملعقة كبيرة نتاع الفانيلا، يعني هذاك الكو تاع القارص مع الفانيلا ولا هذاك الوسمو اللوز رايح يمدلو كو بزاف هايل. سي بوغ سا لي نحب انا ندير القارص والفانيلا مع بعض. ونعجن كامل هذوما بيديا ندخلهم في هذاك الكاوكاو ديالي. ونبداو نضيفو في البيض ديالنا البنات لهنايا كل 2 صفار مع حبه تاع البيض. درت لهنايا حبه كامله و2 صفار كيما راكم تشوفوا. اللي تحب تلايم حبه صفار حبه كامله حبه صفار حبه كامله حتى تكمل مام هو راح يجي هايل. انايا لهنا اللي حست روحها راح تخليه مده طويله دير 2 صفار وحبه كامله رايح يخرج لها معسل يجيها ما شاء الله.
والكاوكاو ديالنا البنات ما نخليوهش ناشف. لهنايا الكاوكاو ماشي كيما اللوز يعني ما ينشفش تمتم. الكاوكاو رايح ينشف لنا يعني بعد 20 دقيقه نصف ساعه تصيبيه ديجا نشف. سي بوغ سا نضيفوا له البيض لازم باش من بعدها ما يتشقق لناش وما يجيناش ناشف، يعني حتى تصيبيه بين يديك تحسيه يتلاصق وشويه جاري، ماشي جاري لديك الدرجه باش تحبسي عليه البيض ديالك. وكما راكم تشوفوا لهنايا راني نعرق فيه شويه باش هذاك السكر يذوب لي مام هو. راكم تشوفوا لهنايا الام ديالي ربي يحفظها كانت تستي فيه باللي مازال باش نزيد له البيض. وكما راكم تشوفوا بالكف ديالك ابداي ديري بهذه الطريقه بالكف ديالك باش السكر كامل يذوب. يعني واحد 2 دقائق ولا 3 قسم نليمو كامل العجينه ديالنا ومن بعد نخليوها ترتاح. انا قسمتها على 2 لهنايا ودرتها كما راكم تشوفوا في لي صاك هذوما ونخليها تبات. انا درتها لافي ونخليها لوندوما باش الصباح نخدم بها. لهنا راني تاستي فيها بلي مازالها طريه البنات. شوفوا يعني انا المخبز ديالي درتو طري ماشي يابس. وبعد ما باتت لي ليله كامله في الفريجيدار لهنايا بيسك الصيف البنات وفيها البيض نديروها في الفريجيدار. باغ كونطخ كي يكون الشتا نخليها على برا. كما راكم تشوفوا البنات لهنايا المخبز ديالي مازالو طري ما يبس. كانايا زودت له شويه تاع البيض وعطيته حقه من البيض تاعنا باش ما يبقاليش ناشف ومن بعد نحصل فيه. جبت انايا هاد لابياس اللي راح نقسم بها المخبز ديالي. نتوما حبيتو ديروا يعني شكل القلب ولا اي شكل عندكم يعجبكم ديروا به. نحل المخبز ديالي كما راكم تشوفوا ما نديروش رقيق بزاف البنات. حبيتو تحلوه يعني اونطخ دو بابي كويسون ولا الخبز هذيك اللي نشروها فرشوا وحده من الفوق وحده من تحت وديروا يعني الحلال ديالكم وفتحوا عليها. شوفوا السمك ديالو لهنايا. كما حكينا رايحه ندير السمك تاعو ماشي خشين بزاف وماشي رقيق بزاف، نديرو في الموايا ان شاء الله يكون يبان لكم لهنايا بيسك لاكا ما كانتش حاكمه مليح وحسبت لي راهو حاكم. يعني قيس على طرف الاصبع ديالك هذاك هو السمك ديالو. بعد ما نكمل كامل الحبات ديالي نستفهم في سنيوه ونديرهم في الفور. برك قيس ما يحمروا لي من الجهه السفلى ويكونوا نشفوا من الفوق. لهنا اللي خافت سنيوه تاعها تكون تلصق ولا خافت ويخسر لها دير بابي كويسون في السنيوه ديالها. والطابع ديالك البنات كي تشوفيه يلصق لك دخليه في الفرينه ولا في النشا وعاودي قطعي به باش يجوك الحبات مفينين. ندخلو يطيب ونعاود نرجع ليكم. بعد ما طاب كيما راكم تشوفوا خليته حمار من الجهه السفليه يعني يدي هذاك اللون الدوغي ومن الفوق ينشف لنا. نبقى يعني دوكا نبدا نعسل فيه ملعقه واحده على كل حبه من المخبز ديالي. ما نكثرولوش البنات ديجا هو يجي معسل بويسك رانا درنا فيه العسل في العجينه ديالو اون بليس رانا هذاك السكر كامل خدمناه بيدينا ديجا مش راح يجينا يابس. نعسلوهم البنات يعني الصباح نخلوهم حتى العشيه يشرب لي كامل ذاك العسل باش نقدروا نقلاصيوهم هكذا باش الكلاصاج ديالنا ما يهربش من فوق الحبه ديالنا. نروحوا نخدموا الكلاصاج كيف هاد الكلاصاج البنات يجي بزاف هايل ويجيك طري لاطول مده ممكنه. يعني كل واحد عنده طريقه خاصه يخدم بها الكلاصاج ديالو ولا انا رايحه ندير لهنايا كيله تاع حليب كيله تاع مزهر وكيله تاع الزيت نديرهم في هذا البول كيما هكا ولا بورت مونجي نخلطهم تري بيان
والسكر البنات تكيلي على حساب ما درتي نتيا الحبات، ما يعني ماشي بالمقدار المضبوط. المهم كل وحده دير على حسب الحبات ديالها. كيما نعرفوا باكي تاع سكر يدير لنا من 25 حبه حتى 30 حبه على حساب الكبر تاع الحبه ديالنا. نخلط كامل هذاك الميلونج اللي تحصلنا عليه. كيلا ما زهر، كيلا حليب، كيلا زيت. لهنايا خلطتهم كامل مع بعضياتهم وراني نعجن بيهم كيما راكم تشوفوا. نخلط تخي بيان حتى نتحصلوا على عجينه متماسكه. انا الكلاصاج ديالي ولا الطليه نعجنها تخي بيان باش تبقى لي ليس ومام دوم المده تاع الطراوه تاعها اكثر مده ممكنه. رايحين يعني تخليوها حتى لشهر تبقى لكم طريه وما تشقق لكم، ما تجيكم يعني يابسه، ما تجيكم حتى حاجه. كيما راكم تشوفوا تحصلت على هذه العجينه اليابسه. دركا نجيب كيلة تاع قارص نكونوا عصرناه وصفيناه، نبقى نضيف فيه هذاك القارص ونعجن. نضيف هذاك القارص تدريجيا ونعجن حتى نتحصل على القوام اللي يكون شويه ثقيل. ما نحبش انايا الطليه تاعي تكون خفيفه بزاف، كي تحطيها فوق الحبه ديالك ديجا تبقى الحبه ديالك من الداخل تبان. رايحه نضيف لها لهنايا ملون ابيض ونحاول ندخلو كامل بهذاك القارص ونعاود نعجن حتى نتحصل على القوام اللي راني حباتو. البنات لهنايا والملون الابيض اللي لقيتو تاع القرعه هذاك الكبيره، يعني هذاك يكون اللون تاعو احسن ويمد لك نتيجه افضل من هذا تاع ساشيات اللي يتباع الفراك للحبه. انا لهنايا درت 6 باكيات. باش نتحصل على افضل نتيجه ولا لون يكون بيض ماصع. بيسك رايحه ندير الطليه ديالي ولا اللون تاعها يكون ابيض. باغ كونطخ اللي حبت تلون لهنايا الطليه ديالها دير الملون اللي حباتو. نعجنها ونخليها. روحوا نشوفوا الحبات تاع المخبز ديالنا بعد ما ارتاحوا لنا وبعد ما نشف منهم هذاك العسل. كيما راكم تشوفوا كاين حبات البنات شويه تحمروا لي زياده، مي با دو بروبليم بيسك علاش المخبز ديالنا خدمناه تري بيان، رايح يبقى لي طري ومعسل حتى القلب ديالو، ما نخافش عليه. كنت وجدت كامل المخبز اللي درتو لهنايا، مام وجدت لابوش بيسك انايا رايحه نديرو في لابوش ونكلاصيه. وهذه هي الطليه اللي تحصلت عليها البنات، تكون طليه ثقيله ما تجيش فيها كامل هذوك الحبيبات وما يجيش فيها هذاك كما نقولوا الفقاعات هذوك، بيسك عجنتها بيان وما خليتش هذاك الهواء يدخل فيها. كيما حكينا درت الكلاصاج ديالي ولا الطليه داخل البوش هذيك ورايحه نكلاصي كامل الحبات ديالي. كما راكم تشوفوا انا ستفتهم كامل فوق هذا الشباك باش يساعدني يعني عملي بالبزاف. هكذا نكلاصي اكبر عدد ممكن من المخبز ويعني بطريقه سريعه. مام في البوش هذيك راح تساعدك وكي تسد فيهم فوق هذا الشباك ولا الكرياج هذا رايح بالخف تخبطيه كيما هكذا تحبط لك هذيك الطليه الزايده وتكون عندك المخبز واجد بطريقه سهله ماهله. نقلاصي البنات كامل الحبات ديالي بنفس الطريقه كيما راكم تشوفوا ونعاود نولي ليكم.
بعد ما قلاصيت الحبات دياولي كامل هنايا نخليهم ينشفوا لي ليله كامله، ولا نديرهم في الصباح في الليل يكونوا ديجا نشفوا لي، بويسك رانا في جو سخون ورايحين ينشفوا معاك بالخف. في هذا لي طون انا كنت ديجا وجدت هذوك الوريدات اللي راح نديرهم فوق حبه تاع المخبز ديالي. اللي حبيت نشارك معاها الطريقه اللي خدمت بهم هذو الورود، ما عليهم غير يكتبوا لي في لي كومونتير، بويسك ما نقدرش كامل نديرهم في فيديو واحد، رايح يجي الفيديو بزاف طويل. بعد ما نشف المخبز ديالي خليته ليله كامله كيما راكم تشوفوا البنات، نجي نحيلو كامل هذوك لي شوت اللي يكونوا من الجهه السفلى، باش الحبه تاعي تجيني بيان فيني. ونجيبو الناكري ديالنا، من الاحسن تستعملوا ناكري يكون من النوعيه المليحه، هذاك تاع 40,000 50,000 كل واحد يعني شحال يبيعوا، هذاك رايح يمدلك واحد لابغيونس في الكاطو ديالك بزاف هايل. نجيبوا الحبات ديالنا وكامل نديروا لهم هذاك الناكري، ويعني لا ديفيرونس باينه كي ديري الناكري وكي ما يكونوش بالناكري ديالك، رايحين الناكري هذاك يمد لهم جماليه اخرى. اذا كانت عندكم مناسبه كبيره البنات، من الاحسن انكم تخدموا هذا الورود، تخدموهم وحدكم في الدار، رايحين ينقص عليكم بزاف المصاريف. نجيب الحبه ديالي هذيك اللي كلاصيتها وكنت عفوا اللي درت لها الناكري، نجيب لا فلور هذيك ندير فيها شويه تاع كلاصاج ونلصقها كيما راكم تشوفوا. وكاين انواع بزاف يعني تاع زواقات هذوما ولا ديكور اللي نديروهم فوق الصابلي، حبيتي ديري كادغ، حبيتي ديري ما على باليش يعني دي فلور كبار، حبيتي ديري ورقه، حبيتي ريشه، كيما حبيتي يعني اي حاجه تزوقي بها رايحه تجي بزاف هايله. سينو ديري هذوك لي غوز ارتيفيسيال هذوك اللي يتباعوا رايحين تاني يكون عندهم ناحيه جماليه بزاف هايله. وهذا هو المخبز بعد ما درت له الناكري ودرت له هذوك لي فلور كيما راكم تشوفوا البنات. لهنايا راني بلا رينغ لايت، سي بوغ سا راه الاضاءه ناقصه، ما راهوش مد حق للفيديو ديالي. وبهذا نكونوا كملنا كامل المراحل اللي جوزنا فيهم المخبز ديالنا. ان شاء الله تكون عجبتكم الطريقه، وصدقوني يجي بزاف هايل. دوك نقسم معكم حبه وتشوفوا النتيجه بعينيكم، يجي معسل حتى القلب ديالو ويجي البنه تاعو ولا اروع. هذه الحبه كنت قسمتها ديجا ونسيت ما كنتش نكاميري، دوك نعاود نقسم لكم حبه اخرى. وكما راكم تلاحظوا لهنايا يعني غير قسمتو تقسم فاسيلمون تالمو طري بزاف، الله يبارك. وهذا هو يعني لا فيديو تاع نهار اليوم، كنت شاركت معكم المخبز، ان شاء الله تكون عجبتكم ونالت رضاكم. نتلاقاو في الفيديوهات الماجيه باذن الله تعالى، خليكم في امان الله وحفظه، والسلام عليكم.